بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم جميعا إلى درس من دروس نشاط العلم الخاص بالسنة الخامسة ابتدائي. موضوع التغذية، مقارنة الخاصيات المشتركة عند بعض الحيوانات، الحصتان الأولى والثانية. من خلال أنشطة هذا الموضوع ستكون قادرا على الكشف عن تكيف نظام الأسنان مع النظام الغذائي عند الحيوانات العاشبة واللاحمة. ثانيا، التمييز بين الحيوان العاشب والحيوان اللاحم انطلاقا من ملاحظة الأنبوب الهضمي. قبل الشروع في الدرس لا بأس أن نذكر بملخص الدرس السابق. النظام الغذائي هو طبيعة أغذية حيوان ما عاشب لاحم، أما السلوك الغذائي فهو المراحل التي يسلكها حيوان ما للحصول على غذائه. تسلك الحيوانات العاشبة خطوات مخالفة لتلك التي تسلكها الحيوانات اللاحمة للحصول على غذائها. الحيوانات العاشبة تتبع المراحل التالية: تحديد مكان العشب، التنقل إليه، اختيار الأعشاب الملائمة وتناولها. الحيوانات اللاحمة تسلك المراحل التالية: تحديد مكان الفريسة، التربص، المطاردة، الانقضاض، ثم قتل الفريسة. تعتمد الحيوانات العاشبة على حواسها في الحصول على غذائها. تعتمد الحيوانات اللاحمة على حواسها وعضلاتها وأنيابها ومخالبها لاصطياد الفريسة وقتلها. إذن كان هذا تذكير بالنظام الغذائي. حينما نقول نظام غذائي قلنا هل هو الحيوان ماذا يأكل؟ هل يأكل العشب فيسمى عاشب أم يتناول اللحم فيسمى لاحم؟ ثم رأينا الطرق التي يتبعها كل حيوان في الحصول على الغذاء، وقلنا تساعده مجموعة من الحواس. إذا لاحظوا الآن سأعرض عليكم صورة جمجمتين، الجمجمة الأولى والجمجمة الثانية، ونطرح السؤال التالي: ما هو النظام الغذائي للحيوانين انطلاقا من ملاحظة الجمجمة؟ نقصد بالنظام الغذائي كما قلنا في التذكير أيهما حيوان عاشب وأيهما الحيوان لاحم. إذا لاحظوا جيدا في نظر، هل يمكن أن نتعرف على النظام الغذائي من خلال الجمجمتين؟ لاحظوا جيدا. إذا نبدأ مع الجمجمة التي على اليمين. إذا هي جمجمة حيوان ماذا؟ إذا جمجمة حيوان عاشب. والتي على اليسار جمجمة حيوان لاحم. كيف تعرفنا على أن الجمجمة الأولى هي حيوان عاشب؟ كيف؟ نعم، إذن من خلال شكل الجمجمة. ربما الشكل هنا يختلف عن شكل جمجمة حيوان لاحم. نعم، أسنان. نعم، جيد. لاحظوا هنا أسنان وشكل الفك هنا. إذن أسنان هنا، لاحظوا الأضراس، لاحظوا هنا، لاحظوا شكل الأسنان هما، ثم لاحظوا شكل الأسنان هما كيف هي، شكل هذا السن هنا وهذا السن، شكل الأضراس كذلك. إذن يدل على أن هذا حيوان لاحم وهذا حيوان عاشب. نعم، جيد. إذن ذلك ما سنتطرق إليه في النشاط المقبل. إذن أولا مقارنة نظام الأسنان. سنقارن بين شكل أو نظام الأسنان عند حيوان عاشب وعند حيوان لاحم. نلاحظ هنا جمجمة حيوان عاشب، إذن جمجمة بقرة، وهنا جمجمة نمر، وسنقارن بين الأسنان. إذن نبدأ مع البقرة على اليمين. إذن ما يوجد عند البقرة؟ لاحظوا توجد قواطع، يوجد أيضا قواطع هنا، ثم عندنا هنا أضراس. لاحظوا شكل الأضراس هنا شكلها مسطح، إذن هي التي تستعملها في طحن الطعام مسطحة. ثم هنا في الفك العلوي لا توجد قواطع، وأيضا لا توجد هنا أي أسنان. هنا هذا المكان فارغ ونسميه بالقضيب العظمي. إذن أعيد، إذن عند الحيوانات العاشبة بصفة عامة هناك تشابه في نظام الأسنان. جميع الحيوانات العاشبة يوجد عندها قواطع وأضراس مسطحة، ومكان الأنياب لا توجد أنياب، وإنما يحل محلها في الأعلى وفي الأسفل قضيب يسمى القضيب العظمي. هذا بالنسبة للحيوانات العاشبة. الآن نمر إلى الحيوان اللاحم عند النمر. لاحظوا النمر ما يوجد عنده؟ يوجد عنده
أنياب كبيرة وحادة. أنياب في الفك العلوي، لاحظوا أنياب هنا وهنا شكلها مقوس وحادة تشبه الخنجر، وقواطع هنا صغيرة ضامرة صغيرة جدا، ثم أضراس منشارية. إذن هي تختلف عن شكل الأضراس عند الحيوان العاشب. لاحظوا شكل الأضراس هنا مسننة أو نقول منشارية. إذا لاحظتم هنا الاختلاف بين الحيوان العاشب والحيوان اللاحم. الآن سنملأ الجدول انطلاقا من الصورتين السابقتين. لدينا هنا الحيوانات العاشبة والحيوانات اللاحمة. الأسنان قلنا عندنا القواطع، الأنياب والأضراس. إذا الأسنان فيها ثلاثة الأنواع: القواطع والأنياب والأضراس. نبدأ عند الحيوانات العاشبة. شكل القواطع مسطحة وكبيرة، دورها قطف العشب. عند الحيوانات اللاحمة القواطع صغيرة وضامرة، بمعنى لا تكاد تظهر، صغيرة، دورها كشط اللحم الملتصق بالعظام. إذا تزيل اللحم، الحيوانات العاشبة بواسطة القواطع تزيل اللحم الذي يلتصق بالعظام. الأنياب عند الحيوانات العاشبة منعدمة، لا توجد أنياب. عند الحيوانات اللاحمة الأنياب موجودة مقوسة وحادة، دورها تمزق بها أو تمزيق اللحم. الأضراس عند الحيوانات العاشبة مسطحة وكبيرة، ما هو دورها؟ طحن وسحق العشب. عند الحيوانات اللاحمة الأضراس كيف هو شكلها كما رأينا في الصورة؟ منشارية وقوية، ما هو دورها؟ هو طحن اللحم. إذن هذا الجدول يلخص لنا، نقارن بين النظام الغذائي، نظام الأسنان عند الحيوانات العاشبة واللاحمة، ودور كل عضو من هذا النظام. نصل إلى الاستنتاج رقم 1. تمتلك الحيوانات العاشبة نظام أسنان غير كامل. لماذا غير كامل؟ لأنها لا توجد عندها أنياب، يتميز بوجود القواطع والأضراس وبغياب الأنياب التي يحل محلها القضيب العظمي. ثانيا، تمتلك الحيوانات اللاحمة نظام أسنان كامل، يتميز بوجود قواطع صغيرة وأنياب حادة وأضراس منشارية. ثانيا، مقارنة الأنبوب الهضمي. الآن سنقارن الأنبوب الهضمي عند حيوان لاحم وهو القط، ثم عند حيوان عاشب القنية. إذن نبقى مع هذا الرسم الذي يظهر أمامك. إذن على اليمين القط وعلى اليسار توجد القنية. إذن نبدأ الآن. لاحظوا وسنقارن بين الأنبوب الهضمي عند الحيوانين. إذن لاحظوا هنا هذا العضو يسمى، وهو الذي يربط بين الفم والمعدة، إذن يسمى المريء أو المريء. ثم ماذا يتبع المريء؟ اللون الأحمر المعدة. ثم العضو الآخر المعي الدقيق. ثم هنا يسمى الأعور أو الزائدة. وأخيرا المعي الغليظ. الآن إذا أردنا أن لاحظوا جيدا الصورتين، قارنوا بين حجم. إذن هنا المارئ، لاحظوا عند القنية طويل، عند القط لاحظوا قصير. المعدة هنا عند القط صغيرة، لاحظوا مقارنة مع القنية، هنا كبيرة وهنا صغيرة. المعي عند القط، المعي الدقيق، إذن قصير، عكس لاحظوا هنا طويل جدا المعي الدقيق. ثم لاحظوا عند القنية الأعور ضخم وطويل، ثم هنا صغير جدا لا يكاد يظهر باللون البنفسجي الوردي عفوا. ثم المعي الغليظ هنا أيضا عند القط قصير، وعند القنية لاحظوا غليظ طويل جدا مقارنة. إذن نلاحظ كذلك هناك اختلاف في الأنبوب الهضمي عند الحيوانات العاشبة والحيوانات اللاحمة. إذن نلخص ذلك في هذا الجدول: الحيوانات العاشبة، الحيوانات اللاحمة. المارئ
المعدة، المعي الدقيق، المعي الغليظ، ثم الأعور. عند الحيوانات العاشبة المريء طويل. عند المعدة، عند الحيوانات اللاحمة قصير. المعدة كبيرة عند الحيوانات العاشبة، وضخمة عند العواشب المجترة كالبقرة مثلا، تكون عندها معدة كبيرة. عند الحيوانات اللاحمة المعدة حجمها صغير. المعي الدقيق طويل عند الحيوانات العاشبة، عند الحيوانات اللاحمة قصير. المعي الغليظ عند الحيوانات العاشبة طويل، وعند الحيوانات اللاحمة قصير أو قصيرة، قصير عفوا. الأعور ضخم وطويل، وعند الحيوانات اللاحمة صغير جدا. إذن هنا هذا الأنبوب الهضمي عند الحيوانات العاشبة طويل وضخم، ولماذا عند الحيوانات اللاحمة قصير؟ إذن أنبوب هضمي طويل يلائم النظام الغذائي العاشب، حيث الحيوانات العاشبة أو العواشب تخزن العشب لتهضمه ببطء. إذن الحيوانات العاشبة منها خصوصا الحيوانات المجترة تحتفظ بالعشب لتهضمه فيما بعد. إذن هي تحتاج إلى أنبوب هضمي طويل، ثم أن العشب يهضم ببطء عكس اللحم. لاحظوا الحيوانات اللاحمة أنبوب هضمي قصير يتلائم مع النظام الغذائي اللاحم، حيث اللواحم تهضم الغذاء بسرعة. إذن هذا هو السبب الذي يجعل هناك اختلاف بين الأنبوب الهضمي عند الحيوانات العاشبة والحيوانات اللاحمة. استنتاج رقم 2: تتوفر الحيوانات العاشبة على أنبوب هضمي طويل ومعدة ضخمة عند الحيوانات المجترة، لأنها تأكل كمية كبيرة من الأعشاب. تتوفر الحيوانات اللاحمة على أنبوب هضمي قصير نظرا لسهولة وسرعة هضم اللحوم. الآن نبقى مع القاعدة أو الاستخلاص، عفوا نبقى مع الملخص. للحيوانات العاشبة بعض الخاصيات المشتركة تتلائم مع نظامها الغذائي العاشب، وهي: نظام أسنان غير كامل يتكون من قواطع لقطع العشب وأضراس مسطحة لطحنه، وتغيب الأنياب ويحل محلها قضيب عظمي. أنبوب هضمي طويل ومكيف على الاحتفاظ بالعشب وهضمه ببطء. معدة ضخمة مكونة من عدة تجاويف عند الحيوانات المجترة كالبقرة. عند البقرة نجد معدة ضخمة فيها عدة تجاويف. تختلف الخاصيات المشتركة عند الحيوانات اللاحمة عن تلك التي تتوفر عليها العواشب، فهي تمتلك، بمعنى الحيوانات اللاحمة، نظام أسنان كامل يتكون من قواطع صغيرة تقشط الطعام أو تقشط اللحم وأنياب كبيرة وحادة تمزقه، وأضراس منشارية تطحنه. أنبوب هضمي قصير لأن الحيوانات اللاحمة لا تخزن الغذاء، ولأنها تهضم اللحوم بسرعة. نصل الآن إلى التطبيق. أولا، ضع اسم كل مكون من مكونات نظام الأسنان في مكانه المناسب. لاحظوا هنا لدينا جمجمة حيوان، ولدينا المكونات أنياب، قواطع، أضراس. نضع كل مكون في مكانه المناسب. هذه جمجمة حيوان لاحم. لاحظوا انطلاقا من الأسنان نعرف أنه حيوان لاحم. إذن هنا قواطع، ثم هذه أنياب، وأخيرا أضراس. دائما مع التطبيق. ثانيا، ضع اسم كل عضو في مكانه المناسب. لدينا هنا حيوان أو حيوانان لاحمان، وسنضع أعضاء الأنبوب الهضمي في مكانه المناسب. لدينا معدة، مريء، معي غليظ، معي دقيق، الأعور. إذن نبدأ مع العضو الأول. هنا قط وهنا كلب. مريء، معدة، لاحظوا معدة، معي دقيق، معي غليظ، ثم الأعور. الآن نصل إلى الفقرة الأخيرة في الدرس، وهي التمارين المنزلية. أولا، أملأ الجدول التالي بوضع علامة في الخانة المناسبة.
لديكم هذا الجدول ستضعون علامة أمام صحيح أو خطأ. للعواشب نظام أسنان كامل، تتميز اللواحم بأنبوب هضمي قصير. جميع الحيوانات العاشبة مجرة. توفر الحيوانات اللاحمة على أضراس مسطحة. توفر البقرة على أنياب حادة. دائما التمرين الثاني، اسحب الكلمة التي تدل على أحد مكونات نظام الأسنان لحيوان عاشب إلى مكانها الصحيح. أمامكم الآن جمجمة حيوان عاشب، ستكتبون في كل مستطيل اسم مكتوب عندكم، فقط سترتبونها: أين هي الأضراس، أين هو القالب العظمي، أين هي القواطع. ثالثا، لاحظ الجهاز الهضمي لحيوانين عاشبين هما البقرة والقنية أو الأرنب: مارئ، معي غليظ، معي دقيق، معدة. إذن ستكتبون كل عضو في مكانه المناسب. وبذلك نصل إلى نهاية الدرس الثاني من دروس التغذية عند الحيوانات. أرجو أن تكونوا قد استفدتم، وإلى اللقاء مع درس جديد بحول